السلام عليكم، لازلنا في محل سطاوالي. اليوم راهو كاين تريكو هذا في ال grande taille، هذا حاجة qualité، كلشي tissu، grammage، كلشي سيراميك هكا، حاجة ما شاء الله bien fini. هذا فيه من deux 6، هذا من XL 6، متوفر في جميع المحلات بدون استثناء. هكا هذا كامل six، كامل six. خلي normal، هز هز عادي، هز normal. هذا كامل من deux 6. prix تاعو قد هذا؟ 200، 250. هذا حاجة ما شاء الله qualité. نعم، les couleurs تاعو ما شاء الله، يجي كامل rond، كاين motif بال col، هذا نفسه ثاني grande taille. السلام ورحمة الله. كاين هاك بال col ثاني، هذا ال tissu يجي silanique، شوي يجي شوي نقط. prix كيف كيف 280. هذا اخي. هذا 280. قولوا ال prix يا محمد. هذيك 450 double face. شفتوش محمد؟ هذا petite taille، هذا petite taille، هذا فيه من ال S ل XL. هذا انا خدمناه من قبل. صاي روح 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 محمد روح. هذا ال deuxième motif تاعو يجي هادو من ال S لل deux، ال prix 250، 250. Bien fini، هذا تريكو تحفة ما شاء الله، 250. دير هذا الطومي. هذا deux XL تاعو ما شاء الله وافي.